صح باش تهضر ولا نخرج من هذا نكسرو. قادر واحد. عمر شحال ما يحبش كي تقولوا زعما les écrans. واش خو؟ شكون invité نا اليوم؟ عندي اسكت برك ندور لك كاسكيطه لا انا بالك شكون. ما تقوليش برك اصحاب ال hip hop. كاين واحد شحال يحب يلعبها في ال rap وال hip hop بصح حنا اليوم حكمناه الكوك ستايل. تبعوا معنا. هذا رياض زبوجة معروف بالكوك ستايل، يغني الراب. راكو تعرفوا هادوما اللي يغنوا الراب شحال مقلقين، بصح هذا يبان كان يا ترى واش يقدر يدير لو كان نخلطو فيه. déjà رانا مخلينو يستنى، تبعوا معنا. مشاهدينا الكرام اسعد الله مساكم، اهلا وسهلا بكم في عدد جديد من حصة ستار دي زاد. اليوم راهو معنا الكوك ستايل رياض زبوجي، مرحبا بك. الله ينورك خويا، شكرا لتلبيتك الدعوة. الله يحفظك، merci pour l'invitation حبيبي. الله يحفظك. Alors الكوك ستايل مسيره فنية كبيرة ليك، غنيت بزاف، درت des duos مع des artistes منا، تقدر تقولنا في عجالة شكون هو الكوك ستايل؟ Bon, le Cook Style, c'est un rappeur algérien et en même temps producteur. كوك ستايل rappeur خريج لطفي دوبل كانو، c'est ça؟ Ben non. ما لا لا. كان ليك احتكاك مع كبار الفنانين الراب في الجزائر؟ لا؟ Non. ما عندي مشكل مع حتى واحد. لا ماشي مشكل. ما عندي احتكاك مع حتى واحد. كاين احتكاك مع فنانين اللي مكلاستي، des rappeurs مكلاستي. لا ماشي احتكاك، ما فهم. كوبي. لا لطفي لا مقران لا حتى مستر ابي. ابي حبيبي عاونك. تعاوننا. لا لا هو عاونك. ديرها هكذاك oui. ها؟ ديرها هكذا. كوكس معيش تنحي المنقوشه الله يحفظك. Non. ها؟ Non. ما نقدرش نجوزو بمنقوشه، الله ماشي تاع حتى لدوك. ما انا ما نقدرش نجوز بلا حوايج. بصح هذيك ماشي حوايجك هذيك. نحي باستي. نحيها باستي. نحيها باستي. نحي ميكرو. ما نقدرش نهضر به. إيه خلاص ما انا ما نقدرش. بصح هذيك منقوشه. ما نحيش حبيبي راه كمل. تجوز هكذا. معليش يا خونا نحي منقوشه، انت روح نحي جال غسل شعرك وانا نحي منقوشه ونجوزو كيف كيف، فهم؟ Normal. Normal. ومنقوشه للجال. معليش معليش. راه مهدي تفهموا ولا نفهموا؟ لا لا نفهم، معليش خليني نفهم. OK. هذا يغني راب باش يغني، انا نهضر معاك يغني راب. ما فهمتش هذه تفهموا ولا نفهموا، فهمت؟ دوك يجي زعما انت ما تهضرش. انا ما نهضر نحشم. اذا ما يقدرش يفهمك نفهمك انا. ما تقدرش تفهمني خليه يفهمني. ما تقدرش تفهمني خليه يفهمني هو. OK؟ ما تقدرش انت تفهمني خليه هو يفهمني. خليه هو يفهمني واش هو حاب يفهمني. خلي معليش دوك نفهمو en deux mots، خدم خدمتك ولا خليني نروح للدار نخدم خدمتي. انا ما لا لا نحي. نحي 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 الاخر ما نقولش. لا باك ما فريتش لا راك مكوبي مهدي صح. شي اللي كيعبك ما فريتش لا نضحك ولا عباك تبان لي débile. اسمح لي راك تبان لي débile. عباك بلي انا في 2018 ولا ستا غير كدا والله راك تبان لي débile يا. Pourtant تبان حطا تبان intello تبان صغير خلوي. Enchaînez صاحبي الله يحفظك باش نروح. معليش normal صاري في عباد هكا normal. Normal. انت اللي عيطت لك في التليفون. انت اللي عطوني ال numéro تاعك. Ça va pas. عم بالي. تبعتو انت بالمعارف. شنو بالمعارف؟ انت تروح بالمعارف. انا؟ تعودتك. انت كاك قاعد معايا بالمعرفة بالك parce que normalement انت ما تريحش معايا. مع من نريح؟ باك تريح مع 50 سنت كيما وانت مع من تريح؟ انا ريح مع الزواليه اللي كيما انا، هاوليك محامي مصر، régisseur، l'ingénieur de son، réalisateur، او réalisateur وليد حومتي يقول لك علي انا كيفاش داير. انا تاخذ رايي، الراب اللي تغنيه انت ديرو داخل sachet ورميه في poubelle. بدون شريكي خير. باش كي نغلق يتنغلق مليح، sachet capable يتقطع يهرب يعاود. لا لا كيما انا اللي نقول له شوف، انا اللي نقول له دير rec وانا اللي نقول له couper. وانا هاد العفايس وانا اللي نوتوريزي لك باش تجوزني ونوتوريزيك باش ما تجوزنيش. تحب تكره تطلع تصوتي تخبط تخبط معايا حبيبي. تسمى ما تطلعليش دوكا بطاطا خشينه، دوك نقيك نقليك، تسمى من الاخر نجيك. راك في حومه، قاعد في حومه، راك في بلاطو هنايا، هدر. حومه يا اخو. ايه، هدر في بلاطو. أنا وليت. ولا ما عندكش niveau تاع بلاطو، حاجة واحدة اخرى. انا حبطو تحب تحت خير، في الحومه نكونوا à l'aise. برا الا تقدر انت تخدم برا كيما انا نخدم. نخدم برا. يلا نروحوا نخدموا برا. نخدم برا، انا شعبي انا. مزيان، ماناش برا عبالك. علاه؟ والله يا اخو والله. فرغ قلبك، اهدر اهدر. ما عنديش قلب انا شريك، راك فاهم؟ تسمى كي قلت لك دوكا انا ما عنديش قلب، معناتها الهضرة اللي تهضر فيها انت مهدي، اسمح لي خو، je me permets صح. عباك يعني نقول لك ما عنديش قلب، معناتها الهضرة اللي تهضر فيها شريكي ما نخممش انا بالك تغيظني ولا كاش عفسك، فاهم يا اخو؟ donc الله يحفظك حبيبي، نهضروا avec respect. كاين ناس respecter هم، هاوليك مهدي respecté بزاف يا اخو، راك معايا؟ او حبيبنا مليكة بلا ما نعرفهم respecter هم، و respecter ك انت ثاني ومازالني ما ما respecter ك. ت respecter نيش انا. مازالني ما عباك ما respecter ك شريكي، نجي نطرطق نعفسلك فوق راسك. صاحبي، على بالك نحط لك les diplômes تاوعي يغطيوك. ديبلوم واحد نغطيك به انا، على بالك؟ واحد. نحط واحد. لك les diplômes تاوعي تتغطى. ديبلوم واحد، واحد نغطيك به واحد، ما كان له ندير لك زوج وثلاثه، واحد برك. لو كان جيت malade mental ما نخدمش مع la crème الاولى، وكي جيت انا مريض لاني نخدم معاك. معليش يا اخو معليش. نعطيك يا أخو، عباك كان جيت l'exclusivité نخلع. تاعنا. عباك كان جيت حنايا نخلع. رانا négocier مع بوبا، راح نخدموا معاه، ça va؟ يا مهدي. يا هيا. مهدي. عيطولوا المهدي يجي يبربرو، والله العلي العظيم الا l'artiste algérien niveau اسكت شريكي. تاعو. غير اسكت اسمع مهدي، sérieusement والله الا avec tous mes respects ليك خو، الا تجوزني في émission باش من بعد يضحكوا الناس على السيد هذا لو قاعد يا السيد يقول لك عندي interview مع بوبا و normal. Sérieux مهدي، sérieux sérieux. شو يضحك؟ يخلعوه الاسماء. بوكيمون كيما هذا اللي يروح عند بوبا يدير انت ما تهب مهدي، ما تجوزنيش الضحك يا خو، sérieux. على بالك نقدر نلبس هذاك الوجه تاع سفيان عادلة تاع الحومه. شوف شوف. أنا اللي نهضر معاك نقول لك تاع journaliste. فايس، نقول لك تاع فايس، نهضر معاك en tant qu'artiste، نقدر en tant qu'artiste، عبالي باللي انا نقدر Déjà ن couper ويا نكملوا l'émission parce que بديت نعيا. شريكي نقول لك والله غير بديت نعيا. C'est bon c'est bon، خلينا نكملوا، خلينا. على راسك. خلينا. هذه en tant que وليد حومك قدامي نقول لك بلي حنا نعفسلك على راسك هكا en plein public، حنا نعفسلك على راسك وما تخلعنيش، هاك شايف؟ Donc troisième des choses، يا تسقم روحك يا نعفسلك على راسك، عندك زوج. وعبالك شحات خلاص حات خلاص، يا نعفسلك على راسك يا نعفسلك على راسك يا نعفسلك على راسك، دوكا خير انت وحده فيهم، يلا حبيبي. وزيد وحده منا، يا نعفس لك على راسك منا. استغفر الله، لا حول ولا قوه. شوف يا اخو معليش، دخل في affaire خدمه، خليني منك انا وياك، régler وشك ت régler. ن régler وها كي نكملوا برا. صافي régler 5 دقائق 10 دقائق كيما تحب يا اخو، بصح دير في بالك بلي انا هاني في الحومه، نروحوا لجهة حومتك نترتقك تما، فاهم؟ اخو نعفس لك على راسك قالها quatre fois. نزيد لك واحد، نعفس لك على راسك تزيد تغلط، نطرطق لك مخك تزيد تغلط، ça va؟ زيد غلط نطرطق لك راسك. علاش تسقم روحك هكذا؟ كيفاش خو؟ هكذا. هكذا. اه، اعتدل شويه. نعتدل، عدل هدرتك، نعتدل شريك. إيه، سقم روحك هكذا. سقمش روحي شريك. ها؟ سقم روحك انت يا اخو، عباك حنتلاح عليك، اقسم بالله اختاني والله انا عندي عقلية وليد حوم، راك معايا؟ معناتها دوك ما نرفدك كل شيء كنقلب، فاهم يا اخو؟ مال حبيبي الله يحفظك، poser les questions اذا انت راك داير les questions، العب vite fait وخلينا نرتاح يا اخو، j'ai pas que ça à faire والله. نعم. تقدر الكرسي تقلبه. نعم. ها؟ ايه نحيتها اخو، c'est bon، صح اخو. هادي ما تزيدش تعاودها. شنو؟ هادي ما تزيدش تعاودها. شنو هادي؟ هادي اصبر. هادي؟ ها. هاي معليش يا اخو. وانت تقدر له الكرسي؟ خلاص راني نمشي لك يا هيا روح قلب شو الكرسي. راك سير. ها. مهدي. اقلب الكرسي. مهدي c'est la dernière، والله ما حنحشم. يا صوفيا. اقلب الكرسي. كيفاش قلبت الكرسي هذه؟ اقلب الكرسي. راك سير يا اخو. ها. حنا قلبوا به بكرسي عباك. والله يا اقلب الكرسي. يا اخو شنو نهضر معك؟ Caméra cachée. انا شو. والله ما تحشم يا معك. دير فيا confiance. صح صامت. وانا نعيط لك تجي معايا. يعطيك الصحة الله وربي يسلمك يحفظك. يا ميرسي bien. ريح ريح. وين نريح؟ ريح ريح ريح، حطينا كلمة الأخرى. يعطيك الصحة أمي، صامت أنت شريف. اسمعني والله صامت يا. يعطيك الصحة وبارك الله الله فيك. يسلمك يا. شاركت اسمح معنا لي في يا. كاميرا خفية. قلت لك الله اسمح لي يا. كاميرا خفية تفرط فيك تجوز في رمضان إن شاء الله. ان شاء الله يا، إن شاء الله. عطينا كلمة الناس يا يشوفوا فيك والناس راح يشوفوك في رمضان. يا خو نقول لهم صحة رمضانهم وصحة عيدهم en même temps، و ça fait plaisir انا مع واحد الصامت كيما جاي كيما. اسمح لنا بزاف بزاف اللي هبلناك شوية. Normal. لا حبينا نعرفوا الكوكس من يزعف كيفاش يولي. والله غير راك تعرف. الله يحفظك الله يحفظك ولدي. خونا عفسلك على راسك قالها quatre fois. نزيد لك واحد هنا، نفسلك على راسك تزيد تغلط، نطرطق لك مخك تزيد تغلط، ça va؟ زيد غلط نطرطق لك راسك. والله صامت يا.